انا حبك خلاني غني واصبر. باهي guys، نبداو على بركة الله بالقطعة هذه. اغزروا لي امان قديش تقتل. توا عنا صيف، عروسات، مناسبات، ما عادش نحبو نكريو، نجمو directement ناخذو فازة هكا، قطعة كيما هذه تقتل امان تقتل. اغزروا لها، فما منها plusieurs couleurs. اغزروا لي محلاها، اغزروا لي détails متاعها، واو. فما الفازة هذه اللي تماركي لك ال taille متاعك. Voilà، Maxi Mode اللي موجودة في بنزرت. توا اللي باش نقيسهم لكم الكل، كل قطعة راهي موجودة في Maxi Mode. باش نركز لكم اكثر على سواغي، صحيح عندها sport chic، اما باش نركز لكم على سواغي بما انه نحنا في saison متاع العروسات، العراس والفازات، donc باش نركز لكم على الفازات اللي هكا. Voilà، bien sûr راهي تعمل لكم livraison لتونس الكلها وخارج تونس، الجزائر، ليبيا، مصر، العراق، وين تحبوا انتم، وين موجودين راهي باش توصل لكم. Voilà، وتابعوا معايا ستوريات الجايين الكل. واصبر عالدنيا وتحمل، ما كانت حلوة هالدنيا ولا مرة أحلى. ترى شوفوا لي القطعة هذه امان، شوفوا لي البنة، شوفوا لي الجمال، شوفوا لي les détails، ركزوا لي على les détails، اغزروا، واو واو واو. Voilà، ملوطة style هكا، حاول نوريكم les détails الكل. Voilà، حبيت انا عملت معها الفولاخ هكا، تنجموا تعملوا style اللي تحبوا عليه. Voilà، Maxi Mode، شنو هذا؟ شنو هذا يا Maxi Mode؟ شنو الجمال؟ اغزروا لي les détails، اغزروا، واو. لما حبيتك يا عمر معاك عيني بعمري. هكا معناها هكا Maxi Mode، بعد ما حلفت على ال noir ترجعني لل noir، وفي السهريات، في المناسبات، معناها من بلاصة لبلاصه يتبع فيا، ماهوش باش يسيبني جمله. Bien sûr هذوما فيهم les tailles الكل. انا هكا شوية تظهر لكم كبيرة عليا هذه، اما راهو فيها les tailles الكل. واو، حبيت. Voilà، صراحة سلطان الالوان، كي نحبوا انا noir وما نسلمش فيه عندي علاش راهو. Voilà، اغزروا لي البنه. Maxi Mode، ايش درتي؟ ايش درتي فينا؟ Voilà. عمري وغير سحرك مكشوف. Guys، شوفوا لي style هذا، style فراشة نداعي، style هذا style بسمي. Voilà، فما ceinture هذه اللي تحدد لكم ال taille نتاعكم، فما الفازات هذوما، ال foulard bien sûr كيما انتوما، سامحوني، كيما انتوما تحبوا تعملوها. Voilà، انتوما كيفاش تتحكموا في الفولاغ نتاعكم. Voilà، ياسر simple هذه. Voilà. هذا كيما اللي كنت لابسته اما في ال blanc. شوفوا، تحسوا نتاع خطبه، تحسوا هكا نتاع وحده عندها fiançailles، بنوته عندها fiançailles، جاية تقتل هكا، حاجة simple فينو. شفتوا؟ ولا كانك اخت العروسة زايدة ولا كان صاحبتك. شوفوا، حاجة هكا ملائكة والله، حتى متاع صديق هكا نحس، ما عرفتش علاش حسيت هكا اكثر للعرايس هذا. اغزروا، و bien sûr الحجاب عملته واحد، نجموا نتوما تعملوا الحجاب نتاعكم parfait وتتحكموا فيه كيفاش. Voilà، واو، حبيت. اصبر عالدنيا وتحمل. باهي، عنا الموديل هذا في ال bleu، كيما ال blanc اللي كنت لابسته، يشبه له على الاخر، اما هذا في ال bleu. وقعدنا في style الفراشة، فراشة جميلة زرقاء. شرايكم؟ هذا زادا تحسوا متاع هكا مناسبة مهمة في العائلة. اغزروا محلاه. Voilà، وتنجموا تحكموا في الفولاخ، تنجموا تلبسوا اللون اللي تحبوا علينا. Juste لبست هذه هكا assortie شوية على l'argent الموجود. Voilà، واو. لما حبيتك يا عمر معاك عيني بال dress هذه امان تقتل تقتل تقتل. Les détails نتاعها يقتلوا، ما نجمتش نحي، ما نجمتش نبدلها. واو، حبيت حبيت حبيت. باهي guys، نحب نقول لكم متابعاتي الجميلات اللي راهو موجود 38 50. ديما تسالوني على ال big large، راهو موجود فيها. voilà، ياسر تقتل امان، ياسر تقتل الغوب ياسر. bien sûr فما taille متاعي انا اللي هو L. عمري وغير سحرك مكشوف، انا حبك خلاني غني اصبر عالدنيا واتحمل. guys، شوفوا لي القطعة هذه امان، ياسر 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 تقتل. I'm in love، بالرسمي I'm in love. راهو كل قطعة وريتها لكم فيها deux و trois couleurs. نحبكم تعرفوا اللي هذه مثلا فيها الابيض كيما هذه وهي ابيض. voilà، تلبس مناسبات، تلبس fiançailles، تلبس اي حاجه، birthday، تلبس حتى خرجه هكا. امان تقتل تقتل تقتل. خليني نوريكم les détails في ال miroir. voilà، شوفوا لي les détails نتاعها. ركزوا guys، ركزوا في les détails. هذه ال manche نتاعها، voilà، معها الفازة هذه. ياسر تقتل ياسر. voilà، واو.